السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. المهم غادي تخليكم معنا. اليوم غادي عندنا واحد ال vlog ان شاء الله، غادي نصوروا لكم واحد الخرجه ديالنا اللي غادي تكون ممتازة ان شاء الله وغادي تعجبكم. غنوريكم يعني كنسميوها بالامازيغيه تفرنوت وبالعربيه ربما شوية ولا شي حاجة بحال هكاك. المهم خليكم معنا، غادي نعطيكم التفاصيل في الفيديو. Let's go. مشينا لنتحرك، ها لنتحرك كديدا راس حراوي. تحية أمازيغية. يغا قولي لك من العجوبه. الله انس، الله يحفظك أس، تحياتي. سير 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 سير. وتا وتو. كيف ما شفتوا الاخوان، ما عرفت انا ربما عمري طلعت لهاد البلاصة هذه، ولكن الدراري يعني اللي عاشوا هنا عرفوا بان هاد البلاصة كان تزاد فيها الماء مورا هاد الزلزال هذا، يعني تزاد الماء بزاف هنايا، اللهم بارك. عندنا واحد من طيب هيك في قد الحاجة سي خالد ماشي مزيان. سي عبد الجليل، عبس. عندك شي ما تقول لنا شنو البلاصة اللي تزاد فيها الماء هنا؟ الخيرات جيت دقيت وما غير والسند ما قلنا الزلزال. اللهم بارك، سبحان الله. ما قلنا الزلزال هذه. كتنضع فين ومان شوية. لكن يلاه يعني ما كيدروش الخيرات كلها غادي تسير غير توامان. سبحان الله العظيم، اللهم يا لك هاي ربي البركة. امين. لأن كي كيفي وزكيا لا بد ما كيجي تيدير الربح واخا نغلط. سبحان الله العظيم، ياك السلام. اللهم لك انا الحمد. جاتني قديمي. غير ديك داك تزويد نوامان نغد العدد البلايص. مش كل البلايص غزويد ومان. اللهم لك الحمد. انت ما خير يا نسيت. الخيرات زويد الخير زويد الخير، الحمد لله. غير واللي ما كيجي لنا السبب هذاك اكيش مدنا تنا رحم ربي. ربنا يرحم ربي واللي كيجي يسر. تصاب نتني شفا ربي. امين يا ربي. وهذا هو. الله يحفظك. انا هو فحنسو. اللهم بارك. واه واه واه. هاد العين هادي حتى هي الاخوان كتشرب هنا كتحس بها بواحد المذاق، سبحان الله العظيم، ما نقدرش نوصف لكم هذاك المذاق ديالها. يعني بالنسبة اللي كاينين في هذه المنطقة هذه يجيو يشربوا من هاد العوينة هادي، راه واحد المذاق ديال المرأة، سبحان الله العظيم. كيبعدوا غير راسك، كاينه الطريق بعيدة الطريق بزاف، والناس اللي ما موالفينش الطلعة غادي يسخن لهم الموطور. عاوداش؟ الله جا جا السيد هذه قوات خصنا تخرف يلا ما استخدم. متى غتسون فين عندنا؟ ورا. الله يحفظ ربي ولا ترحم. ورقيت لي تسعة. بسم الله الرحمن الرحيم. المهم الاخوان، كيف ما راكم تشوفوا، هذا هو الفران، يعني فران دايرينو هنا خاص بانه اللي بغى يدير الشوايه ولا تفرنوت، حنا تنقولوا لها تفرنوت بالشلحه. الفران تيبقى ديما هنايا، كتشعل فيه العافية حتى تيبقى داك الجمر اللي تيكون شاعل نيت مزيان، كيتفرش فوقو اللحم، كيتسد ليها الفم ديالها، كتسد نهائيا باش داكشي يتشوى على حقه وطريقه. المهم خليكم، غادي نوريكم الطريقة في الفيديو، خليكم معنا. المهم هنا الاخوان كنحفروا التراب باش نديروا الغيس باش نقدروا ولا الطين باش نقدروا نسدوا يعني الفم ديال هذاك الفران باش ما يخرجش منه النفس. جليل، راه الطريقة تسحبتي كدير وتجيني الزرق ما يقال السر ما يقال في ديك دير. غادي جالس نفطيس. هذا غادي تيلي نقول ديسن. وديش جيت مي غيش نغطى نغطي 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 اي حاجه ياك. اللهم بارك، سبحان الله. ديال الخير هو كانت ديموتن. كان ديس العلمي زود غير كليس كان يقرب باش نوالي. هو اللبس. اتخلطنا لين دواكال اسم ديس دواكال اتي زدايد ولا يسطا. سبحان الله العظيم. اذا الاخوان، كيف ما كتشوفوا، الكرشه، داكشي اللي تيكون في الكرشه خواوها على التراب. قال لك باش انه كيساهم في ما كيتشققش هذاك التراب ملي كيسدوا به يعني الفم ديال الفران، ما باش الفران ما تيخرجش النفس. سبحان الله العظيم، وهذه معلومة اول مرة كنعرفها انا، ما نكذبش عليكم. شتم تيزر كله دون ها. هرقد شي داك الشطا. ولا يا اخي انا يكون قال لك لو. ما شاء الله، يعني كيف ما كتشوفوا، يعني جميله، باينة غتطلع بنينه. وبالمناسبة الاخوان، كاينه واحد العوينه، ديك العوينة اللي دزنا عليها في الاول، اللي جا لهنا، يعني دارت تفارنوت، كنسميوها تين تفارنوت، يعني الشوايه ولا الطنجيه ولا كل واحد كيفاش غادي يعيط ليها. المهم مشوطه في الفران، كيطرق على ديك العوينه، فيها واحد المياه، سبحان الله العظيم، ما غاديش يضرك اللحم واخا ما عرفتش شنو تاكل منها. هاد الحاجة تما ضروري خصك تشرب من تما تتكون بخير، الا ما شربتيش منها كون اكيد غادي ياثر عليك هاد اللحم الا كثرتيه. انا انتهى. الله لا احسن. لا. صافي، اسمك عبد الرحيم. اذا الاخوان، كيف ما كتشوفوا، السي عبد الجليل المايسترو ديالنا كيحاول انه يصاوب لنا الكرداس. ما شاء الله، هاد الناس هادو ماشي غير هو، تقريبا كاع عائلة مساعد، تحية لهم هذا المنبر هذا. الناس اللي كيعرفوهم راه كيعرفوهم الناس مزيانين، وتا واحد ما تقدر تفضلوا على الاخر، كلهم رجال وكلهم تيوقفوا، ما يخليوكش، يعني ما يفوتوكش. الاخوان، المهم من بعد ما تفرنوت ديالنا، نقولها بالشلحه تفرنوت، حنا كنسميها تفرنوت، من بعد ما الطنجيه ولا ما عرفت المراكشين تيقولوا الطنجيه، كل واحد واش تيقول، ولكن الطنجيه ماشي على هذا الشكل هذا. هي تفرنوت. المهم تفرنوت، حنا كنسميوها تفرنوت. الطنجية بوحدها. بعد ما دوزت ساعة ونص ديال الوقت تقريبا، حنا غادي نطلعوا عليها وغادي نشوفوا النتيجة كيفاش، ونشوفوا واش داكشي بنين ولا ماشي بنين. المايسترو عبد الجليل هو اللي مكلف لينا بهذا الخير هذا. حنا غادي نشوفوا شنو غادي. يلاه السي الطباخ ديالنا. لا حاج ما سي باين الحافظين. حنا حاليا كنحاولوا اننا نفتحوا يعني على هذا الفران هذا باش بلا ما يطيح فيه داك الغيس، يطيح لينا على اللحم الداخل. كيفتحوه يعني بواحد الطريقة بشوية بشوية باش ما يطيحش هذاك الغيس اللي داير من الجناب، ولا ديك الغلاقه ولا ديك الحجرة اللي دايرين من الفم، داك الغيس ما يطيحش لينا فوق اللحم ويوسخو ولا شي حاجه. وما نتوما كتشوفوا الطريقة وشفتوا الطريقه، ونتمناو من الاخوان كاع ال partage وشي j'aime وشي commentaire زوين، ومرحبا باي واحد باغي يدير هاد تفرنوت عندنا. ما علينا الا نستقبلوه ونرحبوا به ونمشيو معاه ونوقفوا معاه، سواء سياحة او اجانب او مغاربة او اي واحد، مرحبا به. الحاجة مزيان. يلا ورينا النتيجه. اللهم بارك. من وين الخيل هذا؟ ها ها. خير تبارك الله بسم الله. تليفون زعما. بدا لك يا بركه. هات السي الحفيظه ها. باب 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 وتا صافي فكاتي يمكن غير الوقت سامحوا نهار ارتيكا. قدك واحد. انت تسلمت تسرقنت هاي كرة اللسن. كرد لازم كرداس. هاي كرة ها. هذا مصطلح ضد. هيا بنا الى المطعم. كاين الفيديو ولا نحكي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سوالات. بسم الله ما شاء الله. يا هلا يا هلا. هذا سي حسين. انا تزهد. يا سلام.